السلام عليكم خاوتي، خوكم سفيان toujours. حبيت نهضر لكم اليوم الفازة الخفيفة كيما تاع المحارق وكذا. كيما راكم تشوفوا هذا المقنين في المحارق، تخبط في الليل، طار له جناح. والحاجة الاولى اللي ديرها خاوتي، راكم تشوفوا كاع الريش. الحاجة الاولى اللي ديرها خاوتي، كي surtout ولا فطنت له في الليل لقيتو يتخبط، شعل له الضوء، رشو شوية بالماء هكذا وخلي الضوء مشعوله، خليه حتى ينشف شويه، تلقاه ياكل، غير ياكل طفي الضوء. طفي الضوء، وغدوه من ذاك الصباح كي تنوض شوف كاش بحال بلاصة فيها شمس، زيد عطيلو يدوش ولا دوش له نتايا. الغذاء لازم يكون كامل. شو كي الغذاء كي يكون كامل ما تخافش على المقنين، يطيح له الريش يعاود يغني ما يطولش، والنتيجة نوروها لكم toujours. حبيت دوك نوريكم لي هذاك هو المقنين. هاوليك المقنين هو ما عندوش لاش جناحو، ما عندوش، شوفه هاوليك. ماشي حاجة صعيبة كي يكون المقنين ماكل bien ومربي bien ومتهلي فيه والنظافة وكذا، تخافش عليه. اذا كان choc صغير زعما هكذا ما تخافش عليه، ما تقلقهاش كاع معاه. لو كان تحضر له في الليل، كان تحضر له في الليل خير، لو كان تحضر له كي تصرى له خير، parce que علاه تشعل له الضوء، تعطيه ترشو شوية بالماء، تنحي له شوية الخلعة هذيك. ولا ما كاش غدوه من داك دورها له دوش، هادي دوش والشمس normal، ما تبدلو والو، ما تبداش تبدلو في البلايص وتخلط فيه، لا لا لا, لا. الدوش رشو، دوشو premier jour، دوشو نتا رشو شوية وحط له دوش وخليه يدوش ياكل، عطيلو شوية، زيد تهلا فيه كثر بالحبوب والخضر، خاصة تاع برا. ما هكذا خاوتي، هذا ما كان. خوكم سفيان toujours، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.